اهلا بيكم في الجزء التاني من مكتب انجي جملة. صورت في الجزء الاول والتاني معاكم الادوات المنزلية والادوات الكهربائية والبلاستيكات وكمان اطقم المجات والنيش وكل اختراعات الفيسبوك والترندات. الجزء ده اخر جزء معانا وبعتذر اني اتاخرت طبعا في تنزيله. لو ما شفتوش اول جزئين هسيب لكم اللينكات في الكومنتات تحت، وهسيب لكم كمان لينك التليجرام بتاع المكان عليه كل حاجات الجملة. في حاجات من اللي انا عرضتها وفي حاجات اكتر طبعا من اللي انا عرضتها، والمكتب عنده توصيل اوردرات لاي مكان في اسكندريه. يلا بينا نشوف وهستنى رايكم في الكومنتات. ده الميكسر بتاع العجين. تمام. عشان ده تحطي هنا المضرب بتاع البيض عشان ما يطرطش بره يوسخ لك المطبخ بتاعك بالمكيال بتاعه. تمام. عشان تبقى عارفه نعجن فيه يعني بالظبط، تعجني فيه عشان ما تمام. يطرطش بره يوسخ لك الدنيا. حلو. تمام. دي نشافه الخضار. تمام. ده الناس كلها عاوزاها دي. تمام. طب قول لنا اسعارهم بقى دول ايه؟ ده 50 50 55. بص انا ما فهمتش دي، قولي كده تاني بتستخدم ازاي. بصوا كده ده شكلها من بره، الطريقه بتاعت استخدامها، ودي ده برضو الشكل بتاعها من بره اهي. بتحطوا الخضار كده جواها زي ما انتوا شايفين، تقفلوا العلبه وبعدين تلفوا بالايد اللي بره دي بحيث ان هي تصفي الخضار او الخضره اللي انتوا جايبينها لو عايزين تنشفوها وهكذا. دي بيتحط فيها خلال سنان الخشب بتاع يبقى شكلها شيك كده، يعني بدل ما تحط العلبه العاديه بتاعتنا دي. حلو. تمام. دي صواني بتبقى كوبي ايكيا كده. صواني ايكيا. دخلنا على حاجات ايكيا بقى، الحاجات اللي في ناس بتحبها دي بجيبها مخصوص. بكام دي؟ بالظبط دي ب 20 جنيه. ب 20 جنيه. تمام. قول لنا الطقم الصغير. وده طقم مصافي نوع تاني، شكل تاني كده. وطنيه يا جماعه اهو. طبعا وطنيه 3 قطع ب 45 جنيه. تمام. في بقى تشكيله اطباق تسالي خشب كده لسه جايه. اي شكل من دول 35 جنيه. 35 جنيه. خامه خشب طبعا. خامتهم خشب. يعني بصوا الاشكال دي زي ما انتوا عايزين، حطوا بقى فيها ايه تسالي، حطوا فيها خضار، حطوا فيها زي حاجه زي ما انتوا عايزين. تمام. قطعات عجين. دي اشكال بقى. ب 8 جنيه. كذا مرحله ب 8 جنيه الواحده، ب 8 جنيه. تمام. دي مشابك بطانيه بتباكت 4 كده. شوف كبيره ازاي. ده ب 12 جنيه. ب 12 جنيه. تمام. ده مكيال 6 مقاسات مختلفه. مكيال بصوا محطوط عليه برضو الكاب قد ايه والمكيال بتاعه قد ايه. بصوا كام واحده؟ دول 6 بكام؟ ب 12 جنيه. 12 جنيه. تمام. في مساحه بتاعت ازاز كده. تمام. دي 25 جنيه. بصوا وريها لنا كده من تحت. بصوا شكلها هيعمل ازاي. تمام. سيليكون ستانلس البتاع بتاعها. تمام. دي فرش تواليت. تمام. عامله 15 جنيه. قول لنا المساحه دي قلت لنا بكام؟ 25. المساحه دي ب 25. تمام. حلوه دي. في طقم مشا وجروف ده تركي. تمام. ده عامل 65 جنيه. 65 جنيه. طب ده لا غنى عنه في اي بيت. تمام. في باسكت غسيل ايكيا اوريجينال. تمام. في صوره. طيب بصوا ده شكله اهو كده، عشان طبعا مش هنقدر نفتحه دلوقتي. ده بكام؟ ده ايكيا يا جماعه، انا باكد تاني ده ايكيا. تمام. ده ب 180 جنيه. بصوا ماركه اهي، ده ب 180 جنيه. في ولعات بقى بلاستيك كده بتطول وتقصر على حسب استخدامك للبوتاجاز بتاع ده. دي ب 10 جنيه. ب 10 جنيه الولاعه. بصوا في منها كذا لون برضه. ده طقم القرمه البلاستيك 4 قطع كده. ده بنقطع عليه الحاجه، بنقطع عليه حاجتنا وعشان ما فيش بكل حاجه مخصصه مرسوم عليها مثلا ده للخضار، ده للاسماك، ده كده في الفراخ ودي اللحوم. ده ب 35 جنيه. قول لنا بقى دي ممكن تتجرح او خالص بالسكينه وكده. بصوا مفيش اي بتتنى اهي كمان زي الفل. دي كده اربع حاجات صح؟ 4 قطع. 4 قطع بكام؟ ب 35 جنيه. كل قطعه ليها استخدام. في ماكينه الايس كريم. دي بتعمل ايس كريم فواكه كده، يبقى حاجه صحيه جدا تعمليها في البيت للاولاد. بصوا شكلها ده كده من جوه. تحطوا فيها كده من فوق وبعدين بتنزل كده زي ما هي، بتحطوها طبعا في الفريزر تجمد بقى. بالظبط. حلوه دي، جميله. عامله 375. 375. ممكن لو صاحب محل برضو الايس كريم او كده ممكن ياخدها ويعمل بيها برضو. تمام. ده منظم للمطبخ او الحمام 2 دور. استخدامات كتير بقى. ده شكله كده بعد ما يتفتح. مش هنفتح حاجه من الحاجات دي عشان الحاجات دي بتتركب يا جماعه، انا باكد تاني. ده سعره كام؟ ده ب 140 جنيه. ده ب 140 جنيه منظم دورين. ده حاجه رياضيه يعني للناس عشان الدايت والكلام ده، طبعا ما حدش بيعمل. ماشي تمام. طب ده بكام عشان نشجع الناس تعمل بقى؟ ده ب 65. ب 65. تعالوا بقى خدوه واعملوا عشان داخلين على رمضان وحلويات بقى وحاجات كده.
ده ستاند ميكرويف بيتفتح من 50 سم ل 80 سم. تمام. حسب استخدامك بقى في المطبخ. عاوز يعني تحطوا كده الميكرويف بالظبط. والستاند ده حديد صح؟ ده حديد، كل ده حديد. تحطوا كده الحاجات اللي ناقصه معاكم في المطبخ تحطوها وترتبوها كده هنا. ده بكام ده؟ ده ب 145 جنيه. ب 145 جنيه يا جماعه، حديد 100%. تمام. ده حامل فويل، ده بيتحط فيه مناديل المطبخ والفويل والستريتش والكلام ده كله. بيتحط وليه رف بيتحط في المطبخ 3 مراحل يعني. بص حطوا فيه 3 حاجات زي ما انتوا عايزين، وكمان لو في نواقص عندكم حطوها كده فوق زي ما انتوا شايفين. ده سعره كام؟ ده ب 145. 145. 175. سعره كام؟ 175. 175. تمام. ده رف بيتحط في الدولاب المطبخ، بيتحط على الرخامه كده، ستاند كده تحط فيه التوابل، تحط فيه اللي انت عاوزاه. كل يا جماعه دي منظمات مطبخ تحط في الحمام، كل دي منظمات. بصوا بقى ده منظم ميك اب الاكريليك 4 دور. تمام. ده عامل 130 جنيه. 130 جنيه. ده منظم روجات. ده انا اول مره اشوفه، ده حلو قوي. ده للروجات بقى. اشتري بقى كل الدرجات ونظمي بقى وحطي براحتك لو انت عروسه. سعره كام ده؟ ده ب 85 جنيه. ب 85 جنيه. حلو ده. تمام. بصوا في منظمات تانية كده. في بقى مساحه. دي مساحه للارضيات، بخاخ الميه عشان تلمعي بيها الارضيات والكلام ده كله. تمام. وفي ركنه الحمام دي تساعد بقى تحطيها على البانيو كده، تنظمي كل حاجتك اللي انت عاوزاها. بصوا هي دي حديد صح؟ ستانلس. طبعا ستانلس ولا حديد؟ ستانلس. تمام. ستانلس. بصوا دي 1 2 3 4 مراحل اهي. في علاقات برده من تحت. ماشي. دي ايه دي بقى الاختراع الجميل ده؟ دي بقى ده تبع الكهرباء. ده تبع الكهرباء. بس دي بقى تبع المساحات والكلام ده، بتنضف زي بتاعه كارفور عشان تلمع لك الارضيات. ملمع الارضيات وبينضف برده اتربه وكده. بالظبط. بيشتغل بالكهرباء بشاحن؟ بتتشحن وبتشتغل بالكهرباء. دي عامله 350 جنيه. 350 جنيه. ورينا بقى كده من تحت. بصوا اهي بتلف اهي من تحت، وهي نضفت كمان المكان. بصوا جميله جدا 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 يعني. 350 جنيه يا جماعه. يلا بينا. دي بقى كمان برضو ممكن تتفك معاكي كده. ممكن لو عاوزه تعملي الرخامه تلمعيها. يعني ممكن يدوي كمان. يدوي كمان برضو تلمع معاكي وتعمل كل حاجه. كل حاجه دي. بالظبط. حلوه جميله قوي. تتشحن وبعدين تستخدمها عادي. بالظبط. تمام. في بقى الجزامه والستاند ده منظم معاكي تحفه يعني. ده ستاند ده كام رف ده؟ ده 5 رفوف. 5 رفوف اهو. والعلاقات بقى. والعلاقات اهي فوق. تمام. ماشي. ده يشيل معاكي كل حاجه. ده عامل 400 جنيه عشان تحطيه في اي مكان يتشال معاكي. ده المنشر، بيقولوا عليه المنشر العالمي. ده منشر 3 دور. حاجه كده جباره معاكي، يشيل لحد 40 كيلو. تمام. منشر داخلي. ممكن برضه تحط في البلكونه لو احنا عايزين. تمام. وده شكله ده لونه بالظبط. كام ده كذا دور طبعا ممكن نحط عليه. غير العلاقات بقى، اماكن العلاقات والكلام ده كله. تمام. ده بكام؟ ده ب 370. 370 جنيه. تمام. ده بيتحط حاجه اسمها جنب الثلاجه برضو، بيشيل المناديل والفويل، ولو في حاجات عاوزه منظم للمطبخ. بالظبط. بيتعلق كده على الثلاجه بتاعتك وبيتعمل باللزق بتاعه. تمام. جميل. سعره كام ده؟ ده ب 110. ب 110 يا جماعه ده. تمام. في بقى الجردل ده التركي بالعصاره بتاعته. حضرتك بتمسحي وتعملي، وبعد كده في الاخر هي تعصر تنشر الميه، وحضرتك بتكملي زي ما انت عاوزه. بكام دي بقى؟ دي ب 185 جنيه. ب 185 جنيه. لا غنى عنها في اي بيت. دي محتاجينها طبعا. تمام. بقى في معانا تشكيله للترمسات كتير جدا، كبير والصغير، خامات مختلفه. هنقول برضو سعر واحد وبكرر تاني ان كل الاسعار اللي هنقولها جمله، وفي خاص 5% لكل اللي هيجي من تبع قناه اهل اسكندريه. قول لنا بقى استاذ بشوي الترمس الجميل ده كام؟ ده ترمس ده عامل 120 جنيه طبعا. استانلس، وهتلاقي ان هو مختوم من هنا. بصوا الختم بتاعه اهو جوه، عشان في ناس تحب تتاكد من الحاجات دي. احنا مفيش ترمس عندنا مش استانلس ومش مختوم. بالشكل ده الشكل بتاع الكوكا جريد. طبعا استانلس ومختوم. حاجات هنا بصوا اشكال وانواع غريبه والله اول مره اشوفها. بصوا برده مختومه اهي من جوه. تمام. دي سعرها كام؟ ده عامل 145. 145. وشاشه ديجيتال عشان تقول لك الحراره بتاعت المشروب اللي جوه. تشوف الحراره بتاعتها. تمام. الشكل ده كده في منه الذهبي الجولد والاسود، والشكل ده كده ده اسطمبه واحده طبعا، وفي منه الاخضر كمان. ماشي. نفس الشكل اللي عرضناه. وده الكوفي بريس بقى. قلنا سعر ده 145. 145. تمام. في الكوفي بريس ده بتاع القهوه. اللي بيعمل القهوه عشان الوش بتاع القهوه.
تمام. ده عامل 85 جنيه 350 مللي. 350 مللي وعامل 85 جنيه. ده ترمس بالكوبايه. تمام. واللوك بتاعه اهو عشان اقدر اصب منه لو معايا بيبي او حاجه. تمام. ده عامل 85 جنيه. 85 جنيه. وفي منه السيلفر برضو اهو موجود. تمام. ده ترمس 400 مللي وادي المصفى بتاعته. تمام. مختوم طبعا. ماشي. شاشة ديجيتال برضو. شاشة ديجيتال. الشاشة بتاعته ديجيتال. بصوا موجودة هي عليها 20 درجة. تمام. ده في منه الازرق والاسود. لا، ازرق واسود ابيض احمر. ده كله كده زي بعض. لا، ده كله مع بعض. بصوا اهو 4 الوان، احمر ابيض اسود ازرق، والشاشة بتاعتهم ديجيتال. ده كام ده ما قلتلناش؟ ده 115. 115 يا جماعة. شكله حلو قوي وسعره جميل جدا بالنسبة للشكل العرضي. تمام. ده المج ده كان 120 جنيه. 480 مللي. اللوك بتاعه قوي جدا وطبعا مختوم. بصوا كل الحاجه عندهم مختومه، يعني كل حاجه. تعالوا بصوا وتاكدوا من الحاجه قبل ما تشتروها. تمام. الازازه دي ترند بتاع في الاونلاين مثلا ب 300 جنيه او حاجه زي كده. تمام. دي بتقعد 10 ساعات. دي ب 150 جنيه. ب 150 جنيه برضو. هي من جوه. استنى هوقف لان هي بصوا اهي مختومه من جوه. الكاميرا زومت بس. عيد تاني عيد. بس في منها اللون ده وفي اللون ده. بكام؟ ده 150. 150. تمام. ده في المج ده ديجيتال برضو نفس الموضوع. ده عامل 120. 120. وبيبقى معاه مصفى عشان الاعشاب او حاجه جوه ما تمام. بصوا برضو في منه الابيض ده واللون ده واللون ده. كل الالوان موجوده، كل الاذواق موجوده، وكل حاجه ديجيتال. ميزه هنا بصوا كل الحاجات اللي انا عرضتها دي معظمها ديجيتال وسعرها مناسب بالنسبه لامكانياتها جدا. تمام. الترمس ده تحفه. شكله باين. ده حاجه وهميه كده. 500 مللي. تمام. ده بيعمل 135 جنيه. 135 جنيه. بصوا شكله عامل ازاي يا جماعه. بصوا حاجه 3 دي قوي. بصوا الحاجات دي مستورده صح؟ كل ده مستورد. بصوا الاختراعات بتاعت الفيسبوك والاختراعات اليابانيه اللي انتوا بتشوفوها دي موجوده كلها هنا. بصوا الاشكال بتاعته اهي برضو. تمام. كل ده ايه؟ تمام. ده برضو ديجيتال الغزاله. تمام. برضو ديجيتال اهو. تمام. سعره كام؟ ده عامل 115. 115. بصوا يعني احنا اعلى حاجه قلناها ايه كده في الحاجات دي كلها؟ اعلى حاجه عندنا 150 اللي هو ده، واقل حاجه قلناها قدام كده 85 اللي هو ده. تمام. في الاشكال الجديده دي اللي انا وريتها لكم، الاختراعات الجديده.